عليكم خياتي، عسلامتكم، مرحبا بكم معايا اليوم. ان شاء الله خياتي رايحين نديرو مع بعض عشانا، نديروه كيف كيف. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وطريقه التحضير تاعو سهلة مهله ويوجد تمتم، يعني ليه ليه يوجد ما يبطاش. نبداو بسم الله. هنايا هكذا نقصو. انا اليوم راح ندير الروز خفيف ظريف، ندير شوية زيت هكذا، هنا نزيد له شوية سمن هكذا. انا خياتي عندي نص الصدر تاع الدجاج قطعته هكا des cubes، نحطوه يتقلى شوية. هنا بعد ما تقلى لنا شوية الدجاج تاعنا نزيدو له بصيله تكون متوسطه، هكذا. هنايا نزيد حبيبه زروديه مسكرفجه، سنينات توم هكذا. وهنا عندي حبيبه طرشي، حبيبه صغيرة تاع الحرية ماهيش حارة مليح. هنا خياتي عندي التشكيلة تاع les épices، هنا عندي الكبابه، عود قرفه مخلطه، يعني فيها الهيل، فيها القرنفل، عود قرنفل، شوية قرنفل. مانيش راح نديرها كاع bien sûr، نديرها شوية برك. فيها تاني كمام نجمه الارض، هذا شوية تاع زنجبيل، سكنجبير en poudre، وهذا عكري حار، واللي ما تحبش الحار ما ديروش. وهنا عندي شوية كركم يمد لون ومذاق تانيك ومليح للصحة هكذا. وهذا شوية زعفران باش هذاك الروز تاعنا يجينا شوية ملون، هاو يشبه للكركم على كل حال. وهنا عندي خياتي شوية عكري حلو. هذه مغرفه صغيرة، c'est pour ça درت زوج، هاي مغرفه تاع لاتاي. وهنا عندي نص مغرفه تاع عشا تاع طوماطيش مصبره تاع العلب. وهنا عندي طوماطيش مسكرفجتها، طوماطيش fraîche. هنا درت واحد 3 حبات يكونوا كبار. وهنا نزيدو شوية تاع حشيش مقطفه خضر، bien sûr قزبر خضر هكذا. خليهم يزيدوا يتقلاو مليح مع بعضهم. وهنا خياتي قبل ما ننسى، انا نسيت ما قلت لكمش على الملح وشوية فلفل كحل، انا زدتهم بعد ما تقلاو لي كاع هذوك les ingrédients اللي حطيت. انا هنا عندي ماء سخون، مرق بالماء سخون هكذا. وهنا خياتي انا هنا خيرت الروز هذا البني، جاي شوية طويل. وانتوما ديروا الرز اللي حبيتو، هو من الاحسن هذا الطويل اللي يجي بنين به هكذا. خليه حتى يتغطى كامل بالمرق تاعو، ها حركوه هكا شوية شوية ونخليوه دوك غير يبدا يغلي لنا. نقصوا الفرن تاعنا ونخليوه يطيب بعقلو. دوك هنا بعد ما غلى لي بالروز ديالو خياتي، لازم نقصوا له à petit feu، نديروها à petit feu يطيب بعقلو، نغطيوه ونخليوه. هاوليك خياتي الروز تاعنا بعد ما طيبناه جا بنين ما شاء الله. هنا نزيد له شوية تاع حشيش مقطفه، حشيش مقطفه تمدلو بنه واحدة اخرى ثاني. نتمنى خياتي يكون عجبكم وتسيوه لوليداتكم، وسهل تمتم يوجد، ما يبقاش في طيابو، ما يشدش طياب بزاف. حطوه برك à petit feu وخليوه. دوك ما قعد لي خياتي غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله.